قبل كل شيء طمنيني انت كيفك؟ أنا منيحة نبيل، صار لي فترة عم جرب أحكيك لأنه في عنا ديكورات خشب بدنا نسلمها للزبونات، وأنت كان مفروض تسلمنا إياهم من فترة. وأنت بتعرفي إنه بين فلج. بعرف نبيل، وزعلنا، منحبه لعمو نعمة وسلامته، بس في عنا طلبيات لازم تتسلم، ما بقى فينا نتأخر. تينا بعتتك؟ لا، تينا ما بتعرف إنه إلك أكثر من شهر ما سلمتنا طلبية، إذا بتعرف بتجن. أنت بتعرفي إنه أنا وتينا تركنا. كنت مدبرس هالفترة كلها. أنت وتينا ما تركتوا، أنت تركتها لتينا. زركتني كثير، هي بدها تتجوز وأنا ماني حاضر نايلة حاليا إني أتجوز. زعلت وفلت لما قلت لها لا، يعني أنا بفترة صغيرة انفلج بيي وخسرت حبيبتي. أنا هول كلهم ما بيهموني، أنا بدي أعرف إمتى بدنا نستلم الطلبات. قريبا، طري علي شوي صغيرة، هلأ لبلشت أطلع من قصة تينا ومن قصة بيي، هلأ رجعت على المعمل. بوعدك رح سلمك بأسرع وقت ممكن. نبيل، أنت عارف إنه كل نهار تأخير بندفع عليه غرامة لزبوناتنا، ما بقى فينا كتير نخبي عتينا. خلص وعدتي. ما قبل وعدتني وتهربت مني. قلت لك كنت عم بعاني. ليك نبيل، نحن بعدنا عم نحكيك كأصحاب وحاسبين حساب العشرة بينك وبين تينا، وانت بتعرف انه شركة كريستين بالسوق صيتها مثل الثلج، ما بدنا نوسخه، وانت كمان بتعرف انك ماضي contrat. لو انا بدي امشي على ال contrat كنت لهلا بعثت لك انذارين وكنت انت صرت هلا بالمحكمة، بس ما بدنا نوصل لهون. ما تجبرني ابعث لك انذار ودفعك غرامة على التأخير. قري كونترايتك يلي اكيد مش قاريه لانه بيك اللي كان يشتغل، بتلاقي انه مثل ما نحن في غرامة بندفعها على التأخير، انتو كمان بتدفعوا غرامة إذا تأخرتوا بالتسليم. ما تخليني دفعك إياها، لأنه إذا بتحسب قد ايه صار بدي منك بتلاقي إنه بدي منك كتير. نايلة حبيبتي ما بدها هالقد، أنا وعدتك رح سلمك بأسرع وقت ممكن. أنا كنت عم بتعذب، أنا وتينا 4 سنين سوا، 4 سنين. فكرك هين نبطل نشوف بعضنا فجأة؟ فيك تشوفها لتينا ساعة اللي بدك، أنت اللي قررت تترك. ضغطت علي كتير، بدها تتجوز. نايلة أنا ماني جاهز هلأ إني أتجوز، أنا بدي بنت سبور تفهمني، تحب الظهرات، تحب السهرات، مش بالها بالجواز وبالولاد. بعدين أنت بتعرفي إنه أهلها لتينا كتير مجرمين، ما بيتصاحبوا. طول عمري كنت حس وفكر إنه تفكير تينا بعيد عن تفكيري، كنت حسك أنت أقرب مني بكتير منه. كل عمري حس إنك قريبة علي كتير، أنت بتفهميني. أنت ما عندك هم ولا مشاكل مثل تينا، بالها بهم أهلها وأخواتها وأولادهم وشو بعرفني شو كمان. نايلة أنت بتعجبيني من زمان. أنت واحد واطي وبلا أخلاق وبلا ضمير. ليك نبيل، معك جمعة، إذا ما بلشت استلم طلبياتي طصتك دعوة ومبيعتك معملك، فهمت؟ وحشة ستايبل.